الله كبيرا تسبيحا كثيرا، رمضان كالهلال تهليلا. رمضان يا رمضان شهر التوبة والقرآن، رمضان يا رمضان شهر التوبة والقرآن. جمهورنا، على سلامتكم مرة اخرى، عاودنا رجعنا لكم. بغيت نسقسيكم برك، ما كنتش تشموا في واحد الريحة؟ الله الله، ريحه البنه، ريحه الاطباق الجميلة اللي تحضرها لنا الشيف بن دنيا بدره وسيله، واللي يعرفوها على مواقع التواصل الاجتماعي باسم وسيلة بن نيل. مرحبا بك معنا. شكرا شكرا على المقدمة الجميلة عبد الكريم. الله يسلمك. ونشكرك على الاستضافه، و ça fait plaisir راني معك اليوم. الله يسلمك. شيف وسيلة هي واحدة من الشيفان اللي حتتواجد معنا في برنامج كوزينه الغرب. الشيف وسيله، عرفينا اكثر شكون هي الشيف وسيله، تفضلي. بسم الله، أنا بن دنيا بدرة وسيلة، ناشطة على مواقع التواصل الاجتماعي، sur les réseaux sociaux يعرفوني بوسيلة بنيل. donc أم لطفلين آدم وإسحاق، نحييهم بالمناسبة. نحيوهم، نقول لهم صحة رمضانكم. شكرا، يعيشك، ربي يخليك. je suis licenciée en anglais، درت plein de professions، ما كنتش كاع في الطبخ، خاطي كاع كنت يعني كيفاش كانت commerciale. انا ماذا بيا ما كنتش في الطبخ، كيفاش كانت البداية في الطبخ، في مجال الطبخ، وكيفاش حتى جاتك الفكرة انه تدخلي هذا المجال؟ Très bien. Donc, كما قلت سبق قلت لك، كنت assistante commerciale, assistante de direction, déclarante en douane. Après حليت ma propre boutique، boutique M، خدمنا فيها الشيء اللي كتبه ربي. Après جا كوفيد. في الكوفيد هنا وين بداو كيما نقولوا les plus proches ليا، mes copines، كيما كاملة شيباني، صغير صغير، فرح داني، هادو شجعوني، قعدوا يقولوا لي: وسيلة راكي قاعدة في الدار sans rien faire، علاش ما تخدميش حاجة اللي تميتريزيها، اللي تبغيها واللي نبغوها فيك؟ يعطيكم الصحة اللي شجعتوها، يعطيكم الصحه. يعطيكم الصحه، وثاني نقول لكم merci beaucoup وبارك الله فيكم، والله franchement عاونوني بزاف. donc كانت بدايتي كيما هكا، وهي قبل كاع هذا الشيء، الوالدة عندي في ال domaine، الماما كانت traiteur. الله يبارك. Voilà، qui a plus que de 20 ans d'expérience. Elle est vraiment connue au niveau d'Oran، كاع الناس تحترمها، كاع الناس تبغيها. الله يبارك. نحييها بالمناسبه، نقول لها: ماما، رمضان كريم، كل عام وانت بخير، ونشكرك على le savoir culinaire اللي علمتيه لي وعلى كل شيء وريتيه لي. شيف وسيله، كوزينه الغرب، واش تحكي لنا على هذه التجربة؟ كوزينة الغرب كانت une très très belle expérience. والله نشكر بالمناسبة le directeur de la chaîne، monsieur ابراهيم، ونقول له شكرا جزيل الشكر على la confiance، على l'opportunité اللي عطاها لي. قدموا له تحية مسيو ابراهيم. Franchement، ونقول له bonne continuation و longue vie à cette belle chaîne اللي عطاتني الفرصة اللي بينت فيها قدراتي وديروا فيها confiance. والله هاد l'équipe نبغيها بزاف. يسلمك، حنا ثاني نبغوك ومن نشوفوك نفرحوا. والله c'est un plaisir، والله خدمت معاهم كيما très à l'aise، très à l'aise. كي تكوني à l'aise تمد، ما تمد بزاف صوالح. donc voilà، donc بدا كوزينه الغرب كانت une très belle expérience كيما سبق وكل قلت. درت فيها quelques épisodes، روجنا للاكلات الغرب الجزائري. الجزائري، بما انه الاسم كوزينه الغرب. Voilà، exactement. donc روجنا، درنا بزاف اطباق وهرانيه باش هكا تكون عندنا كما نقولوا صحاب الشرقي يطيبوا صحاب. اكيد. وحنا ثاني نديروا الجاري ونديروا الفريك. حنا يعني كوزينه الغرب راح تطلع عليهم من وهران الباهيه. يعني échange de recettes de culture. مليح، وشيف وسيلة هي من ولاية وهران. من ولاية وهران اكيد، ونحيي كاع الوهرانه ونحيي كاع الشعب الجزائري، نقول لهم رمضان كريم. يعطيك الصحه، متشرفين بك الشيف وسيله، وشكرا جزيلا لك على كرم حضورك معايا في بلاطو مساء الباهيه، وان شاء الله تعاوديها مرة اخرى. شكرا شكرا، ان شاء الله. كان شرف كنت معكم، شكرا بزاف و à une autre fois. ان شاء الله، يعطيك الصحة الشيف وسيله. مشاهدينا الكرام، ابقوا معنا، بعدها راجعين. رمضان كالهلال تهليلا، رمضان يا رمضان.